السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم واحد بسبوسه مسوسه، بسبوسه مسوسه وحده حلوة عاديه. المهم بطريقة سهلة جدا جدا. غنخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. وهنايا البنات انا غادي ندير كاس ونص ديال السميده، سميده رقيقه. الا غديروا غير بسبوسه حلوة البنات غديروا غير كاس من الحليب، من السميده، من الزيت. انا هنايا حيت عندي moule صغيور غندير فيه بسبوسه مسوسه، غادي ندير كاس ونص ديال السميده رقيقه، كاس ونص ديال الحليب، وكاس لاروب ديال السكر مع مرش، 3 ديال البيضات هانتوما كبار شوية، وساشيه ديال الكاكاو المر. الا كان ديال العبار تيكون احسن البنات، غير انا ما لقيتوش هنايا حدايا في الحانوت، ما عزيز علي انا تاع العبار. صافي 3 الخمارات غندير منهم غير جوج ونص، وجوج فانيات، وهنايا كاس وشوية ديال كاس العنبه، من كاس العنبه الزيت. غير انا حيت عندي هذا الكاس كبير ما غاديش يبان لكم العبار. المهم البنات نتوما ديروا كاس مع مرش ديال الزيت. الا درتو كاس السنيده، كاس الحليب، كاس ديال السميده، ديروا غير كاس لاروب ديال الزيت. صافي هنايا غادي ندير الزيت، 3 ديال البيضات، وواحد قبيصه ديال الملحة راني نسيت ما شاركتهاش معكم. غادي ندير جميع المكونات البنات اللي بضرب في الطراب ولا الخلاط الكهربائي ضربو. انا غادي ندير غير هاد اليدوي، صافي ساهل حدايا ما فيهش اللي جبد البنات الماعن. عرفتوا البرد دابا كنعكزو على الماعن، تغسلي ال hachoir ولا داك الخلاط الكهربائي. صافي غادي نطربهم مزيان مزيان. انا راه واقف حدايا ايمن تيقول لي ماما عطيني نخلط، انا عطيني نخلط. شحال هذا ما درت لهم البنات شي بسبوسه ولا شي حاجة. ايوا الوليدات كيتشهاو هادشي. دابا كاينه الوليدة فيها السكر، غادي ندير لها حتى هي بسبوسه. والله العظيم البنات ما توقعتهاش تجي زوينة زوينة، حيت انا اول مرة نجربها، شاركتها معكم في القناة، ولكن طلعت نتيجة واعرة. صافي درت هذا الزيت، درت البيض، درت الحليب. غادي نخلي ال vanille هو الاخر البنات، حيتاش كما تعرفوا ال vanille حلو، ولكن راه ما تيجي لا زفر ديال البيض لا حتى شي حاجة في هذيك البسبوسه المسوسه. البسبوسه المسوسه. المهم راه اللي جربها غادي يشوف وغادي يعرف المذاق ديالها، والله ما فيهاش زفر ولا حتى شي حاجة. هانتوما ايمن راه معاوني. غادي نخوي هذاك الحليب وغادي نبدا تنطرب بشوية بشوية. انا راه طربت مزيان، غير كنزرب لكم فيديو كنقطع شي مقاطع باش ما نطولش عليكم فيديو بزاف. اما راه كنطرب مزيان مزيان كل حاجة، عاد كنضيف الحاجة الاخرى، غير كنقربهم في المونتاج باش ما نطولش عليكم كما قلت لكم الفيديو يجيكم ملل. غادي نبقى كل حاجة كنطربها. داكشي باش قلت لكم ديروا كلشي في دقه وحده وديروه في هذا في Moulinex. بالنسبة اللي بغات ديرها حلوة، اما اللي بغات تقطع منها المسوسه راه خاص ما ديريش السكر وال vanille حتى الاخير. هانتوما تبعوا معايا المراحل راه كلشي ساهل، وخصوصا في هاد البرد البنات كتبغيو شي حاجة هكا ال goûter. دروكا بدا النهار تيتجبد، ماشي ما بقاش بحال شهر 12 شهر 11 تيكون ما كاينش مجال لل goûter، غير غدا شوية راه كتغداي مثلا قريب العصر 2:30 3 كاع دغيا كيدوي العصر شوية كتبعوا المغرب، يعني ما كاينش مجال الكاسكروت. اما دابا راه بدا النهار تيتجبد شوية تبارك الله كاين الوقت. صافي غادي نغربل هذاك الكاكاو، غربلوه باش ما يتكركبش ليكم. غربلته ودرتو، ولكن صراحة ما تيكونش بحال هذاك ديال العبار. ديال العبار هو اللي زوين كيعجبني، كيكون اللون ديالو غامق كحل مزيان. وهذا واللي عنده كاوبيل يديرو راه تيجي خطير في هاد البسبوسه، كيعطي واحد اللذة وحده اخرى. ديروا معلقه ولا جوج مع هاد الكاكاو المر تيجي زوين بزاف. بطبيعة الحال الا ما بغيتوش ديروا البسبوسه اللي مسوسه بلا سكر، غادي نطرب مزيان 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 تحلوا لي الا كان شي كريكيب ولا شي حاجة. وغادي ندير جوج خمارات ونص، جوج خمارات ونص. نتوما الا بغيتو ديروا بسبوسه حلوة ديروا غير جوج خمارات، اما الا بغيتو تعزلوا منها المسوسه زيدوا هذاك نصيص. صافي وغادي نطربهم هكا. نسيت انا البنات ما غربلتهمش مع حدايا ايمن، والله كيتلفني الا حداك شي حاجة شي حد في الكوزينة ومدورين جيك يعني كتتلفي تيبرزطك. صافي نسيت ما درتهمش كركبوا لي واحد شوية. صافي بقيت خدمتهم غير بيديا راه تيتحل دغيا. كنت غادي ندير هاد اللاطه هادي ديال الفران، ولكن ما قدرتش نغامر بها حيت ما عمرني ما درتها، ما عنديش ورق المطبخ. قلت غادي ندير غير ال moule ديال الزاج اللي موالفه كندير فيه الكيكه وصافي، ما غاديش نخاطر بهذا حتى نشري ورق الطبخ ونجرب فيه ان شاء الله بسبوسه. تنشوف بزاف ديال الناس كيديروا غير في هاد الطاوه ديال الفران. المهم غنخلط مزيان مزيان. غادي نعزل دابا هذه المسوسه، والله الا جات البنات منفوخه وطالعه وهشيشه سبحان الله العظيم، واخا ما سقيتها ما والو نتوما غتشوفوا تجي واعرة. صافي عزلت شوية عيني ميزاني، ولكن تبارك الله جات طالعه. دابا غادي ندير السكر وغادي ندير هذوك جوج ديال vanille، اللي عنده هذاك ديال زهره البرتقال حتى هي كتجي زوينة وكتعطي واحد النسمه والو ديال الزهر تجي واعرة في البسبوسه. غادي نخلطوا السكر مزيان حتى يذوب، اولا ضربوه عاوتاني في ال mixeur كامل هذا الشيء وخويو في اللاطه ديالكم. هانتوما ايمن راه معاوني ايديا بيديه، هو حالف تيشارك معايا، هانتوما كيحاول يكب داكشي اللي بقى تاع سنيده. صافي دهنت هاد ال moule، دهنتو بزويته، مبقاتش عندي الزبدة ودرت ليه السميده، وما كيلصقش، هو اصلا ما كيلصقش. المهم دهنوه غير بالزيت وصافي. انا كان درت ليه السميده وغادي نخوي داكشي اللي بقى عندي. واخا الفران بابا هدر بوجدر غادي يطلع لي بسبوسه زوينة، واخا هكاك ما بقاش، ما عرفتش البنات علاش، ولا من الفوق نقصات لي الحرارة بزاف، حتى الخبز ما بقاش يقادو ليا، تنصيفطو غير مخبزه تاع الزنقة. ايتيمات عندي ايتيمات كنت شاركتو معاكم في الاول، زوينة البنات، ضرب لي ديك عام ونص حتى العامين، صافي ضرب بابا جدر. هنايا غادي ندير صوص اللي غادي ندير فوق البسبوسه. راه شاركت معكم انا بزاف ديال les sauces البنات في القناة، وهذه كتجيني اسهل وحده ولذيذه. عندي كاس الحليب، معلقه ديال الدقيق ولا نشا، جوج معالق ديال الكاكاو المر هذا ديال العبار شتو كيكحل، وجوج معالق ديال السنيده، معلقه وحده ديال الزيت. انا راه ما درتهاش، ما صورتهاش معكم هنايا. كنخلطوا المكونات وكنردهم فوق البوطايه، غير يبدا الغلي هكا ونطفيو عليها، غير تبدا تختر صافي. ها هي البسبوسه ديالي طابت، شوفوا شحال جات زوينة، وراه تقبتها بال cure-dent مزيان. هانتوما شتي والله العظيم البنات جات هشيشه هشيشه. اللي عنده الحليب يكب عليها دابا الحليب محده سخونة، راه كيتشرب كتجي واعرة. انا ما عنديش الحليب، غادي ندير لها direct، غادي نزينها direct. صافي هاد البسبوسه ديالي اللي حلوة غادي نقطعها دابا محده سخونة قبل ما نسقيها، حتى الا سقيتيها غادي تفرتت، ملي غادي تقسميها تفرتت ما تلقاي ما تهزي فيها. صافي نقسمها دابا نيت عاد باش نكب عليها داك الصوص اللي وجدت معاكم، غتجي زوين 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 بزاف. وزيدوا عليه كما قلت لكم الكاكاو، اما في هذا الصوص واما في البسبوسه لداخل، تيجي واعر خطير صراحة. هذه من اسهل البسبوسات، يعني ما تاخذش ليك الوقت وما فيهاش كاع المكونات صعاب. وهذا هو سميتو هاد la sauce، راه ما خليتوش عقد بزاف، خليته واحد شوية غير اختر شوية وصافي، باش يشرب ليا داك البسبوسه، تشرب ليا الصوص مزيان مزيان وتعلك، فهمتوا البنات؟ المهم ما تخليوهاش خاطره بزاف، داكشي علاش درت غير معلقه وحده ديال النشا، ما درتش جوج نشا اولا دقيق اللي عجبكم، راه بحال بحال. صافي غادي نعاود ديك التقطيعه اللي قطعت في الاول، غادي نعاود عليها بالموس هانتوما باش تجيني ساهله في الهزان، ولكن غادي نخليها دابا حتى تبرد، وهذيك الصوص اللي كبيت يشربها كامل البسبوسه، تشربها مزيان مزيان باش تعلك وتجي هشيشه ورطيبه. سمحوا لي البنات على الاضاءة، راه عندي عيانه كما تعرفوا، عندي الدار مظلمة، خدام يعني كنشعل الضواو كاملين وكندير ring light، ومع ذلك نتوما شفتوا الاضاءة عيانه بزاف. احسن حاجة هي تكون الكوزينة مضويه وفيها شي شرجم على برا، تبان الاضاءة غزاله، ولكن غير صبروا معايا وديبانيو هادشي اللي عطا الله. هانتوما هنا راه باقا سخونة، غادي نخليهم، غادي ندخلهم بجوج الثلاجة، ولكن تنزين بعدا هادي هاد المسوسه. الا درتو لها البنات الحليب سقيتوها بالحليب بلا ما تزينوها، الا ما درتوش الحليب غير زينوها. انا ما بقاش لي الصراحة وانا ندير ليها هذا، زينتها بياغورت اولا دانون مسوس، وكندير غير شوية منه هكا على هاد البسبوسه، وكنخشيها في الثلاجة تبرد كما قلت لكم. راه دروكا باقا هي سخونة، الحليب تيجي حسن، تتزيد تتهشاش تولي هشيشه، ولكن هي كما قلت لكم والله الا رطبه جات حسن من هذيك البسبوسه اللي حلوة. واللي بغى يدير شي تزيين اخر ولا شي صوص اخرى بطبيعة الحال يديرها. انا جاني هذا هو اسهل واحد، كان عندي في الثلاجة هذاك دانون مسوس درتو فوقها، واللي ندير حليب كما قلت لكم راه تيجي تاني احسن. صافي هذه يعني حاجة ساهله، ماشي قويت عليكم في المقادير ولا كثرت من داكشي اللي عندك في الدار، شي حاجة ساهله وكيطلع زوينة. نتوما نشارك معكم البنات، كتجي هشيشه لا البسبوسه حلوة ولا البسبوسه المسوسه، تجي زوينة وهشيشه. نتوما والله الا انا عجبتني كليتها وعجبتني، يعني ماشي شي ماشي كتجي باسله ولا ما تقدرش دوزيها. عادي. ايوا ما قال هذاك يد اللي ما كانش شي حاجة بحال الحلاوة، كتقول لي امي راه الحاجة اللي فيها السكر راه كتجي اصلا بنينه. ايوا مساكن هادشي اللي عطا الله ويجعل لنا مغفرة الذنوب. هانتوما كتجي هشيشه زوينة بزاف بزاف، وهذه بسبوسه حلوة اكيد راه غتجي زوينة، فيها مكونات كاملين، فيها الحليب، فيها كاكاو، فيها اللي بغى يدير الشكلاط تا هو راه كتجي بنينه. المهم البنات ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، commentaire زوين و like باش يبقاو يطلعوا لك الفيديوهات ديالي ديما ان شاء الله. نشوفكم في الفيديو الجاي.